بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم العزيز الذي خلق سبع سماوات طباقا في خلق تفاوت ولقد زينا السماء بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم فيها تكاد تميز من الغيظ لقد جاء فكذب فسقت بأصحاب إن الذين يخشون وسقت لهم ألا خلق في السماء فستعلم كيف نذير لقد كذب الذين فكيف كان نكير أولم يروا فوق صافات هذا الذي سكنت أفمن يمشي بالنار هذه في سبيل مستقيم هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا تشكرون هو الذي خلق وجعل كذب وقيل أنتم تبدأون قل أرأيتم كلمة الله فمن كافرين من عذاب الرحمن
Like